عندك تشققات شديدة في رجلك، في قدم رجلك، وكمان عندك في بطن الرجل تشققات وخشونة شديدة، ولو في ايديكي او ركبك وكوعك، بجد تعالي نعمل وصفة حلوة جدا هتخلي رجليكي زي الحرير وناعمة، وكمان صافية جدا ما فيهاش اي خشونة، وهتديكي نعومة حلوة جدا، وهتشيل اي قشور منها، وهتشيل اي تقشفات. يلا اعملي لايك واشتراك في القناه وفعلوا الجرس عشان كل جديد يوصلك مني اول باول، وما تنسيش شير لاصحابكم عشان يستفادوا معانا وكلكم تستفادوا، وشيري لصاحبتك علشان تستفاد معانا لو هي عروسه كمان تعمل الوصفه دي، جميله جدا وبتخلي رجليكي ناعمه طول الاسبوع. جربوها بجد هتدعولي عليها. يلا بينا نشوف الوصفه الجميله دي. الناس اللي بشرتها حساسة او بشرتها بتلتهب او انها بشرتها ما بتستحملش الخل او اي حاجة من الوصفات اللي هي بتبقى شديدة دي، فما انصحش بيها. الناس اللي رجليها فيها جروح ما انصحش ان تعمل الوصفة دي في رجليها. هنا اول حاجة هحتاج معايا السيجنال او اي نوع معجون اسنان، عموما مش هيفرق النوع اللي انا بستخدمه، اي نوع معجون اسنان، وهبدأ استخدم منه كده معلقة صغيرة من معجون الاسنان. بينعم وبيدي ترطيب وبيدي كمان انتعاش حلو جدا للرجل، وكمان بيطهر ويعقم الرجل. طبعا تنفع الوصفة لرجلك، لايديكي، لكوعك، لركبك، اي مكان انت حابة تفتحيه، وكمان تنفع لتحت الابيضين لو انت بشرتك مش حساسة. هحط عليها معلقة من النشا او الكورن فلاور، بيفتح وبيبيض وبيزيل اي شوائب مثلا زي التسبغات والكلف والنمش، لو انت مثلا عندك بشرتك لون ولون بتوحد لون البشرة. هبدأ اخففها كده بمعلقتين مية ورد. مية الورد من الحاجات اللي بتدي توريدة، وكمان بتنعم البشرة، وكمان بتدي نضارة غير طبيعية، وكمان خصوصا لو انت هتعمليها في رجليكي هتديكي توريدة حلوة جدا، لانها من الحاجات اللي بتدي ريحة للوصفة، وكمان بتدي تعقيم ونضارة حلوة جدا في البشرة. هنا قلبتهم كويس لحد ما يندمجوا معايا مع بعض زي ما انتوا شايفين، وده مهم جدا. لازم ادمج معجون الاسنان كويس مع النشا، عشان احنا ما كناش قلبناه اول ما حطيناه على طول الا لما حطينا ميه ورد. تمام كده. بعد ما قلبتهم كويس ودمجتهم، هنا بقى هبدا اضيف عليهم معلقتين ملح طعام عادي جدا. الملح من الحاجات اللي بجد بتعمل سكراب حلو جدا للجسم، وكمان بتطهر وبتعقم وبتمنع الروايح الزياده او الروايح اللي بتبقى فيها بكتيريا، وكمان بتعمل غمقان واسمرار شديد. فهنا انا حاولت بقى ان انا احط المكونات الفعاله جدا زي الملح، وكمان زي المعجون الاسنان، علشان دي مواد فعالة في التفتيح وكمان الغمقان، لان المناطق دي بتعمل غمقان شديد جدا مرة على مرة، بتعمل البكتيريا بتخلي فيه غمقان بطريقة وحشة جدا ما بتطلعش من اول مرة كمان. عشان كده احنا هنا حطينا مكونات فعالة شوية تقدر انها يعني تبقى قوية على الاماكن اللي هي بتبقى زي الابيضين، الركب، الكوع، الايد، الرجل، علشان تطلع اقوى الغمقان والسواد اللي بيبقى في الجسم. حطيت معلقة من الخل، والخل من الحاجات المطهرة المعقمة، وزي ما قلت لكم طبعا مطهر جميل جدا جدا للاماكن اللي فيها بكتيريا زي الابيضين، الفخاد، الجسم عموما اللي بتفرز ريحة، وكمان بتدي الناس اللي ريحة رجليها بيبقى فيه عرق وريحة رجليها مش حلوة، اعملي الخلطة دي بجد هتقضي على الريحة تماما. هبدأ اضيف كمان معلقة من النشا عشان القوام بتاعها يتماسك شوية، ما يبقاش سايل معايا، لان انا عايزاه يكون كريمة شوية. وهبدأ ان انا اقلبهم كويس. وطبعا انا قايله لكم فوائد النشا ايه او الكورن فلاور، من الحاجات الجميلة جدا المفتحة السريعة، يعني بصراحة من اجمل الحاجات اللي ممكن تستخدميها في الوصفات النشا. هنا قلبتهم كويس جدا، بصوا بقيت ناعمة معايا. واهم حاجة الوصفة هنا بتعتمد على التقليب. هنا بقى هضيف معلقة صغيرة ممسوحة من البيكربونات الصوديوم، لو ما عندكيش بتستخدمي البيكنج باودر او خميرة الحلويات. البيكربونات الصوديوم بيفور الغمقان والسواد، او كمان لو عندك تشققات او قشف في الرجل، من الحاجات اللي بتقضي عليها تماما، والروايح كمان الكريهة، وبتفتح بطريقة حلوة قوي. هنا بصوا عايزة اوريكم الوصفة، وشايفين التفاعل بتاع البيكربونات الصوديوم عمل تفاعل معايا في الخلطة زي ما احنا شايفين. انا بحاول طبعا اوريك الوصفة بكل تفاصيلها. هنا قلبتهم كويس ودمجتهم، وهبدأ اضيف عليها معلقة صغيرة من الفازلين عشان يرطب لي، وكمان ينعم الجلد وما يعمليش التهابات ولا حساسية.
فحطيت معلقه من الفازلين. لو ما عندكيش فازلين ممكن تستبدليه باي نوع كريم مرطب، بس انا بفضل الفازلين لانه قوي جدا، خصوصا للناس اللي عندها تشققات، خصوصا الناس اللي بطن رجليها خشن جدا، الناس اللي رجليها خشنه قوي، اللي مثلا تحت الابيتين فيها غمقان او سواد شديد، مش عايزين يبقى المنطقه دي ناشفه معانا، احنا عايزينها تبقى رطبه. فانا بفضل الفازلين معايا في الوصفه. هنا هقلبهم كويس جدا لحد ما اتاكد ان الفازلين داب معايا تماما. بصوا هنا انا بحاول اوريكم القوام، بصوا وصل معايا عامل ازاي، ما شاء الله كريمه ناعمه خالص، كمان فوائدها خطيره. شايفين عامله ازاي؟ انا بحاول اوريكم الوصفه بكل تفاصيلها، وده القوام المناسب. هنا هجيب اي كيس بلاستيك بتاع السندوتشات او اي كيس عندك عموما يكون نضيف، تمام، وهبدا ان انا بقى اجيب الخلطه بتاعتي القمر دي، وهبدا ان انا ادهنها على ايديا، رجليا، بطن رجلي. حاولي كده وانت بتدهني ادهني كل رجليكي وبطن رجليكي من فوق وتحت. ايديكي بيبقى من جوه ومن بره، يعني بطن ايدك وظهر ايديكي. تحت الابيتين ادهني طبقه كويسه، الفخاد ادهني طبقه كويسه. طبعا رجليكي وايديكي هنلبس فيهم كيس بلاستيك. قبل ما البس كيس بلاستيك لازم اكون دهنه طبقه محترمه زي ما انت شايفه كده، شايفين؟ طبقه كده تكون مليانه، وابدا البس الكيس بلاستيك. الكيس البلاستيك هتلبسيه في ايديكي ورجليكي. طب تحت الابيتين ممكن البس اللي هو الاسترتش، الف عليها الاسترتش بتاع السندوتشات، عارفين اللي هو استرتش السندوتشات ده، اللي هو اللي بنلف فيه السندوتشات، هو ده ممكن تلف عليه. طب لو ما عندكيش مش مشكله، تقدري ان انت تسيبي الوصفه تنشف معاكي من ربع ساعه لنص ساعه لحد ما تنشف تحت الابطين وبين الفخاد كويس جدا، وببدا ان انا اشطفها بميه من الحنفيه. اهم حاجه الناس اللي بشرتها حساسه ما تستخدمش الوصفه الا لما تعمل تيست صغير عشان تتاكد انها مش هيحصل لها حساسيه او التهابات. طب لو انا بشرتي مش حساسه اقدر استخدم الوصفه في اي مكان انت حابه تستخدميه عادي جدا. الناس اللي بشرتها حساسه ممنوع. طبعا بصوا انا سبتها وبعد كده هبدا ان انا اشيلها بالطريقه دي. هنا بقى الخطوه دي مهمه جدا، ان انا اعمل مساج او حركات دائريه بعد ما اشيل الكيس بعدها بنص ساعه، عشان اتاكد ان الوصفه اتشربت في جسمي كله. هنا بعد ما غسلت ايديا، هنا بصوا عايزه اوريكم اللمعان اللي في ايديا من الفازلين والترطيب حلو جدا جدا. طبعا ده مهم جدا ان انا قلت لك تحطي الفازلين، وده عشان خاطر الخطوه دي. هنا لو انت عندك زيت جوز الهند، طبعا بعد كده بعد ما بعمل الوصفه لازم ادهن نقطه صغننه كده من كريم جوز الهند. ريحه حلوه جدا جدا لتحت الابيضين، بيمنع العرق، بيقعد فتره طويله جدا مفيش عرق، بيدي ريحه حلوه للجسم. ادهني كده في ايديكي ورجليكي بجد، حاولي انك تكون عندك زيت جوز الهند، ده من الحاجات المفيده اللي بتدي ريحه للجسم غير طبيعيه. بس كده، ويا رب تكون وصفتنا سهله وبسيطه وعجبتكم. ما تنسوش تجربوا الوصفه واكتبوا لي في الكومنتات وقولوا لي رايكم ايه بعد ما جربتوها، وهستنى الكومنتات بتاعتكم. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وفعلوا الجرس. باي باي.